مساكم الله بالخير جميع. وأتمنى أن تنال قصيدتي رباط. يقول فيها: لبيه يا دار العظيمين الأخيار، دار الرجال المخلصة والوفية، لبيه يا دار ويا فخرها دار، دار العراقة والنسب والحمية. لبيه يا دار ويا فخرها دار، دار العراقة والنسب والحمية. لبيه يا أرض لها صيت وذكار، دار مؤسسها الرجال الأبية، من عصر جاسم جعلها بجنة برار، وشيوخنا عبر العصور البقية، إلين عهد الوالد وابنه البار، عهد الحضارة والرخاء والرقية، إلين عهد الوالد وابنه البار، عهد الحضارة والرخاء والرقية، عهد الثقافة والتطور والإبهار، عهد النماء، عهد الصروح العبية، عهد البناء وعهد تشييد وإعمار، عهد تميم العز روح الهوية، قايد ويملك من عديمه وإصرار، ما يجعل الدولة بعصره قوية، قايد ويملك من عزيمه وإصرار، ما يجعل الدولة بعصره قوية، قايد محنك ذات أبعاد وأفكار، حكيم يملك نظرة مستقبلية، قطر بعهده نافست كل الأقطار وصارت تسمى اليوم دولة فتية. قطر بعهده نافست كل الأقطار وصارت تسمى اليوم دولة فتية، صارت على رأس الهرم فخر وكبار، دولة قطر يطهر تراب زكية، يا دولة العزة ويا أرض الأحرار، يا دولة العزة ويا أرض الأحرار، يغلى وطن ما دون كل المنية، هن جنودك قلتها سر وجهار، ويشهد على ما قول رب البرية، حنا بني يافع وذا عهد الأحرار، عهد الوفاء والعهد يبقى وصية. حنا بني يافع وذا عهد الأحرار، عهد الوفاء والعهد يبقى وصية، إنا فدا برواحنا دوم للدار، هذا عهد ما دامت الروح حية، وحنا بني يافع طويلين الأشبار، من الشجاعة والولاء والحمية، اي والله ان في الوغى للعدا نار، نارا على اعداء الوطن باصلية، اي والله ان ما نبالي بالاخطار، نفدي قطرنا في الظروف العصية، نبذل نفيس الروح لو صار ما صار، والعمر لو يفدي قطرنا شوية، اي والله ان ما نبالي بالاخطار، نفدي قطرنا في الظروف العصية، نبذل نفيس الروح لو صار ما صار، والعمر لو يفدي قطرنا شوية، أجسادنا تاقف على حدودها سوار، ونرقص على روس العدا سامرية، معاش خايم في ثراها وغدار، ومعاش من يحملها سؤونية، معاش خايم في ثراها وغدار، ومعاش من يحمل لها سوء نية، هذه قطرنا ما على حبها غبار، أرواحنا لعيونها أغلى هدية، وحنا بني يافع وذا عهد يا دار، إنا فدالش يا قطرنا الأبية، إنا فدالش يا قطرنا الأبية، السلام عليكم.